تشهيتي البيتزا وما فيك ما يعجن، فهذه بيتزا سائله حضريها في اخر لحظة وفرحي بها وليداتك. دغيا دغيا كتوجد، العجين ديالها كيجي ناجح، سهلة مهله وكتجي لذيذة ما تشبعوش منها. تابعوا معايا الفيديو للاخير، وإلا عجبكم ما تنسونيش من لايكاتكم و partage للفيديو. اذا على بركة الله نبداو في المكونات. عندي 3 ديال الكيسان ديال الماء يكون دافي، الا كان الجو بارد ديروا الماء يكون دافي. عندي معلقه كبيرة ديال الخميره ديال الدار على حسب الجو. عندي بيضة واحدة، عندي القليل من الزعتر غادي نحكو بين يديا، ضروري البيتزا كتبغي الزعتر. عندي نص معلقه صغيرة ديال الثوم بودره، عندي معلقه صغيرة مع مرش ديال الملح على حسب الذوق، وعندي تقريبا ربع كاس ديال زيت الزيتون. الا كان زيت الزيتون متوفر كان احسن، ما كانش كديروا زيت المائدة. عندي كذلك ساشي ديال خميره الحلويات، وعندي معلقه صغيرة ديال سكر سنيده اي سكر حبيبات. غنخلطوا المكونات جيدا مع بعضياتها حتى كتخلط ديك البيضة ودوك العناصر مزيان. من بعد غادي نضيف الدقيق تدريجيا، الدقيق ديال الفورص. ضفت هنايا الكاس الاول، غادي نخلط وغادي نضيف الكاس الثاني، كذلك الكاس الثالث والكاس الرابع. الكاس الرابع خليته على جنب وغادي نخلط حتى كنتحصل على القوام اللي بغيت. القوام ديال هاد العجينة السائل او هاد البيتزا السائلة كيكون قوامها ثقيل شوية على الكيك وثقيل على البغرير. هنايا ضفت الكاس الرابع. من بعد غادي يبان ليا الخليط مازال خاصو الدقيق، فغادي نضيف في الاخير نصف كاس. يعني في المجموع ديال هاد العجينة دخلت فيها 4 ديال الكيسان ونص. كيف ما كتشوفوا ضفت نص كاس. وهاد العجينة راه عطيتها لكم يعني اقتصادية غير بالماء فقط. الا بغيتوا تعجنوها بالحليب فممكن، كذلك الا بغيتوا تضيفوا الحليب بودره ممكن. وانا راه كثرت شوية العجين، الا عندكم طاوه غير صغيرة فبامكانكم تنقصوا من الكمية ديال السوائل باش كتحصلوا على عجينه قليله. هذا هو القوام ديالها، كتكون هكا خاطره نوعا ما. صافي غندفي انا الفران، الجو بارد فكانت في الاثناء الشتاء كتصاب والجو بارد، فدفيت الفران غير شوية دفيته ودخلت ليه العجينة ودزت مباشرة كنصايب الحشوه. يعني هاد البيتزا السائلة ما خداتش معايا وقت اللي كثير. في مقلاة درت زيت المائدة، غادي نضيف ليه الدجاج اللي قطعته بهذا الشكل هذا، شرائح بهذا الشكل باش ما يجيش الفيديو طويل. فانا قطعت الدجاج، قطعت كذلك الفلافل وقطعت البصل على نار تكون هكا مجهده باش داك الدجاج ما يطلقش لينا الماء. هنايا عندي فلفله حمراء وخضراء قطعتهم هكا، ضفت ليهم البصله حتى هي قطعتها بهذا الشكل هذا. تقدروا تضيفوا الفلفله الصفراء حتى هي الى متوفرة. ضفت الملحة، الابزار، سكينجبير اي الزنجبيل، وغادي نضيف كذلك معلقه صغيرة مع مرش ديال توابل الدجاج اولا توابل الشاورما. صافي وغادي نخلط المكونات، ما غاديش نخلي هادشي يطيب بزاف، يعني غير يدخلوا الطياب. صافي راه غادي يكمل الطياب ديالو في الفران. هنا العجينة ديالتي بعد ما اختمرات راه دغيا اختمرات في الفران حيتاش دفيتو كيف ما قلت لكم، ما خداتش معايا وقت اللي كثير. وجبت اللاطه ديالتي فرشت ليها ورق الطبخ، غنحاول ندهن واحد الدهنه خفيفة بالزيت لتفادي الالتصاق، بعض المرات كنخرجوا فيه كيلصق. صافي وغادي نخوي العجينة ديالتي كاملة. تقدروا تقسموا هذا الخليط على جوج لان هذا الخليط هاد العجينة جاتني شوية غليظة. المهم الا كنتو كتبغيوها غليظة راه غتجيكم هي هذيك. بالنسبة لي انا جاتني شوية غليظة. دابا تشوفوا معايا في اخر الفيديو، انا كنفضلها تكون هكا رقيقه. صافي غادي نسرح الخليط ديالي بهذا الشكل هذا، والفران في هذا الاثناء راني سخنته، وغادي ندخل هاد الباط الطيب. جانبا عندي هنايا الزيتون مقطع كحل والزيتون مقطع الخضر، وعندي الصلصه ديال الطماطم جاهزة. هنا من بعد ما طابت ليا ال pâte نشفات، ما غاديش نحمروها من الفوق، غير كنشوفوها طابت من التحت صافي كنخرجوها وكنعمروها. انا دهنتها بصلصه جاهزة، الا عندكم صلصه منزلية مصايبينها فديروها. صافي وغادي نضيف الحشوه اللي شاركت معكم، اسهل حشوه. تقدروا ديروا الطون بلاصة الدجاج اولا الكفتة، يعني اللي كتفضلوا. صافي غنوزع الحشوه ديالتي كاملة على الوجه ديال العجين اولا ديال البيتزا. الا وصلتوا لهنا ومازال ما درتوا داك ال like فغير هبطوا ديروا، ما خاسرين والو، شجعوا اختكم، like فقط للتشجيع. وشكرا شكرا بزاف بزاف على حسن المتابعة ديالكم. صافي هنا ضفت الزيتون الكحل والزيتون الخضر، وغادي نضيف الفرماج. انا متوفر ليا غير هذا الفرماج ديال الموتزاريلا، وانتم ضيفوا اي فرماج كتفضلوا واي فرماج كيعجبكم. ندير عليها من الفوق الذرة اي ال maïs غير باش نهرس داك اللون، وغندخلها تحمر، يعني غير يذوب داك الفرماج. غادي نديرها غير من يعني العافية كتكون فوق منها، غير يذوب داك الفرماج، لان المكونات العجينة طايبه والحشوه طايبه كلشي طايب. وغادي نرش عليها هنا في هذه الاثناء ملي تخرجوها direct رشوها اولا رشوها بالزعتر ملي تبغيو تدخلوها. انا راه نسيت ما غادي نرشوها حتى الاخر. هذا هو الشكل ديالها النهائي. كنتمنى وصفه اليوم تعجبكم. اي اقتراح اي وصفه مرحبا على الراس والعين. كنعطيكم دائما وصفات سهلين واقتصاديين وفي المتناول، فانتم ما تبخلوش عليا بداك ال like والتشجيع ديالكم، وشاركوا الفيديو مع الاهل والاصدقاء وعلى مواقع التواصل الاجتماعي باش تعمل الفائدة على الجميع. هذا هو الشكل ديالها كيف ما قلت لكم، جاتني شوية غليظة. الا كتفضلوها هكا فحتى نتوما جربوها بهذا الشكل هذا، اولا نقصوا من العجين كيف ما قلت لكم، نقصوا من المكونات ديال السوائل. صراحة كتجي لذيذة، والدراري هكا كيف ما كتعرفوا كيحماقوا على البيتزا، فهذه بعدا كدغيا كتوجد وقاضيه الغرض. شاركت معكم فطائر في المقلاة، جوج ديال الوصفات صراحة كيستحقوا انكم تجربوهم. رجعوا للقناة غادي تلقاو وصفات اللي سهلين وفي المتناول. غنخلي لكم الصور ديالهم اخر الفيديو. شوفوا معايا البيتزا كيفاش كتجي، راه ما كتجيش لا معجنه ولا مدقسه، راها كتجي خفيفة، يعني الفيديو راه شارح نفسه. وكتجي ديك الحشوه ديال الدجاج لذيذة، كتجي داك الدجاج لذيذ. كنتمنى تجربوها وتعجبكم وتحتفظوا بالوصفه. الى هنا كنضرب لكم موعد الوصفات جداد بحول الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء.